السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم جبنا فيديو جديد ووصفة جديدة. جبنا قرنون محشي باللحم المرحي مع شوية حمص مشمخ. وصفة جزائرية أصيلة بنكهة لا تقاوم. راح نصلوا على الرسول وراح نبدأ في التحضير. كما تشوفوا 700 غرام اللحم، البهارات بالنسبة للصوص زوز ريسان، بصل، تفاح، فلفل أسود، بابريكا والحمص مشمخ. هنا هذا العظمة أو البيضة والمعدنوس، اللحم مرحي 500 غرام. كما تشوفوا حطينا المعدنوس، نص راس بصل مرحي، اللفحات للبهارات لي زيبيس، حطينا الملح، فلفل اسود وبابريكا شويه فقط تاع كمون. هنا جبت عندي جيبي زيت ولا زبده ولا سمن، حطيت شويه سمن. شوفوا حطيت السمن وحطيت اللحم. اعتمدوا الطريقة هذه وردوا لي الخبر في التعليقات. حطوا اللحم قبل ما نحطوا البصل، اللحم ولا الدجاج راح نقلوهم مليح وحدهم باش يسيب لينا هذاك الجو تاعو اللحم. فوالا هنا جبت عندي زوز ريسان بصل مقطعين مرحيين شوية كبار، وخليناها تتقلى مع البصل والثوم. نسيت باش نقول لكم الثوم وسي. احنا رجعنا للحم مرحي تاعنا، جبنا عظمه بيضه، شويه معدنوس مقطع، وحطينا هذوك البهارات، بابريكا، شويه تاع الكمون، شويه تاع اللفاح والملح، وشويه تاع فلفل اسود. راح نخلطوا كل شيء مع بعضه. هنا في الاخير حطيت راس المغرف صغيره، حطيت شويه قرفه. اللي يحب يديرها يحب ما يعملهاش ما يعملهاش. هنا نصور بيد ويد الاخرى تخدم، حتى نشري الآلة تاعي تاع التصوير ونعود نصور لكم حاجة مليحة. احنا نحاولوا ندخلوا المكونات كاملة، نعطوها حقها، ندخلوا المكونات كاملة في بعضها ونخلوها على جهة. جربوا اعتمدوها هذه الوصفة وردوا لي الخبر. هذه الوصفة تاع بكري خلاص، تاع زمان، تاع أماتنا، تاع جدودنا كانوا يطيبوها بالقرنون، النحولو هذاك القشور نتاعو. هنا جبنا لا شابلوغ، حطيت زوز مغارف تاكل تاع شابلوغ وخليت نحط فيهم بشويه حتى تشوفي اللحم تاعنا بدا هكا يحكم روحه. ما نعملوش شايح ياسر به ما يقلقناش في الماكله من بعد. شوفي، وهنا انت كيما نقولوا عينك ميزانك، تزيدي وتنقصي. انا هنا جو بونس راح نزيد شويه فقط، واحد ليكيفالون تاع مغرف صغيره تاع قهوه، واكتفيت بهذا هذه الكميه. هنا رجعت للاصوص تاعي للحم اللي في لاكوكوت باش نحط لي زيبيس. حطيت الملح، فلفل اسود، بابريكا، لفاح نتاعنا، وشويه تاع كركم. تقلوا، بعد ما تقلوا مليح نقص عليها ونخليها تتقلى مليح، تاخذ وقتها في التقليه. جبت الماء سخون، لازم نحطوا الماء سخون، ومن بعد شفت باللي خليته يطيب صح اللحم في اللاكوكوت، خليتهم يطيبوا. ومن بعد ظهر لي شويه لاصوص ناقصه، زدت شويه ماء. نخلو الماء تاعنا اللحم تاعنا يطيب عفوا، ورحنا جبنا هذاك القلب نتاع القرنون وراح نعمروه باللافيون داشي تاعنا. وصفه سهله وبنينه ياسر، ونحاولوا نحطوا لي بول تاع لافيون داشي على قد الحبه تاع القرنون. كاينه كعبات صغار نديروا لها واحده صغيره، دي بول صغيرين تاع لافيون داشي، واللي تكون كبيره نحاولوا ونضغطوا هكا ونحاولوا نعملوها بشكل مليح حتى نكملوا هذه القرنون اللي عندنا. واللو غست نتاع لافيون داشي نزيدوا نعملوها دي بولات حتى نكملوا الكميه تاعنا كامله.
قولوا لي في التعليقات شكون يحب الأطباق التقليدية ولا الأطباق الحديثة، كيما تاكوس، كيما لي بيتزا، كيما أنا الأكثرية نحب الأطباق القديمة. هنا كملنا القرنون تاعنا واللغاس تاع الفيونداشي عملناهم دي بولات. هنا بعد ما رحنا لاكوكوت، بعد ما طاب شوية اللحم، طاب محسوب طاب خلاص، نحطو فوالا القرنون تاعنا، نحاولوا نحطوه مليح. القرنون تاعنا ولا فيونداشي نحاولوا نحطوا القرنون من تحت. هنا كيما قلت لكم زدت شويه تاع ماء، شفت بلي لاصوص نقصتني شويه، نصف كاس ولا ليكيفالون تاع فنجال، ونخلوها الطيب. انا خليتها الطيب على مهلها، ما قفلتش لاكوكوت خاطر كلش طايب، والقرنون خفت لا يدير يطيب خلاص يروح يفزد البلا. حليت على لاكوكوت وحطيتها طيب بالعقل. وهنا كيما تشوفوا نطل كل شويه هكا نطل. فوالا هنا حطيت الحمص حطيته على الاخر خاطر الحمص مشمخ تاع لي بواط، ماهوش الحمص اللي نخبوه في الكونجيلاتور، ولا الحمص اللي نشمخوه في الدار. وهذا الشكل النهائي. فقط نسيت ما حطيتش القارص، كان موجود مواجدات ونسيت باش نصوره. شاهدكم في الجنة حباباتي. اللي ما اشتركش يشترك، وعاونوني في البارتاج، وعاودوني في لي كومونتير، وديروا لي جيم، وبارتاجوا لا غوسيت بيناتكم حتى تكبر لي القناة ومع وصفات أخرى بإذن الله.